إذا باش نقول لكم أنا بالنسبة لي تسكن فيها ما غاديش نسكن فيها شبيبة سكينة. حنا صح راهي أمانة عندنا خليتوها لنا ورانا كيما نقولوا سما بلا ما نهضروا لكم سما اللي في القلب وفي القلب. دونك الأمانة هذه نورمالمون تاعكم نتوما سما أنا ما عندي حتى هضرة سما راني جوجات لاجي اس ام اس هذه وإنسان تاع ثقة ولا حاجة ماذا بيا راني دركا قلت نتمنى هذا هو الصعود سما اليوم طلعنا والفرحه هذه اليوم صعب ربي ان شاء الله ربي ما يخليكم اللي قادرين يساهموا في هذا الصعود ان شاء الله. اختار كما قال الاخ يد واحده ما تصرفقش. اولا قدام من كاين حاجه اساسيه اللي تطلع الفريق قدام الدراهم. بالك نتوما الناس كل تشوف غير مع الدراهم. كاين لحفير وسي هذاك اللي نهار كامل الناس تحفر البريزيدون هذا لازم نتصداو للناس هذه الساعه اللي تحفر له كل يوم. بالك حنا كنشوفوا حوايج اللي ما يشوفهمش الناس. عندنا خبره حنا نايضين في الاستاد هذا تربينا في الاستاد وتربينا فيه صغار مول 10 سنين بدينا ندخلوا الاستاد حنا ونشوفوا اي واحد يبدا ينجح ويقرب للعين يشرب. ها السنه نحفروا له بلاصه ولاد مليحه يصرفوا عليها الكل. خليوه يكمل العام صاحبي يطلعها ومن بعد باقي يخليها لكم. خليوه يريكيبيري وخاصر من جيبو ودرك نوليو نحكيو ولاد كيما يقولوا الانشغالات الماليه مع الازمه هذه شويه درك ازمه وجي اس ام اس والفت تشوف غير مع البلديه ولا لو بي اس. البلديه ما رانيش قاعد نفرميلو في البيبان بصح الناس كل ادرى واعلم باللي مش كيما يقولوا السنوات الماضيه كانت فيها بحبوحه ماليه مش كيما العوام هادو. مع زادو قيدونا بان بورسونتاج بصح حنا نحاولوا. درك انا الا كان جبتوني هنا نكذب عليكم قادر نكذب نقول لكم فولي طيب ونعطيه وندير وتصرفوا عليا معليش. بصح الا كان نحكيو بالصراحه كاينه وصايه نوليو ليها وحنا الوعد اللي نوعدوك به باللي رانا وراك ونديروا المستحيل ونديروا فوق المستحيل وفوق الجهد اللي تسنى فيه انت باش الوصايه تمشي معنا في الاعانات اللي تغطي الديون تاعك وتغطي الاجور تاع لا ماس سالاريال تاعك تاع اللي جوال. وان شاء الله تقبلنا الوصايه. راه السيد الوالي منو ليا اليوم قال لي نعاونك في اي حاجه ان شاء الله وان شاء الله يعاونينا في الحوايج اللي في دماغي من بينهم دعم هذا الفريق. نحيو الحكايه تاع البورسونتاج سبورتيف هذاك ولا 3% 6% 5% الا كاينه حيلوله من الحيلولات القانونيه اللي ان شاء الله نوصلوا ليها نديروها. بالك بتواضعنا هذا ان شاء الله يعاوننا. بالك بتواضعنا كي نوليو ليه ونستشيروا ونقدموا الاستشاره ليه دائما ان شاء الله ونحاولوا نوصلوا له الميساج باللي هذا الكلاب فان تاع لافيل ولايه مش لافيل عادوا من مزغيش ومزاتشيش نلقاهم باللي بوندرول في السطاد يسموا له كلاب ولايه مش كلاب فيل بسكيكدا. وان شاء الله يمشيو معنا السلطات ونعاونوك. انا شاطر الكلام اللي قال الرئيس ولكن الرئيس عنده دور كبير. رئيس البلديه عنده دور كبير لان احنا عندنا مقاولين هنا. المقاولين هذو واش يديو الفوائد وما يمدوش. انا اللي يديو عندنا من البلديه باش يخدموا لازم يكوتيزيو الجي اس ام اس لان الجي اس ام اس هذه راه يدير لابي كامل للشعب تاع سكينة. النقطه الثانيه انه تكون تضامن وموش الرئيس هذا اللي كي يخسر ماتش ولا زوج تهبط عليه جهنم. لا اذا كان تمشيو مع الرئيس في السراء والضراء لان الاستمراريه قادره تمشي تعكر قادره تمشي تعكر من في يوم من الايام تولي اللي تعكر تجيبهم. ولكن جي اس ام اس هي مشكل كبير يصفيو الراحه من قبل الناس اللي دايره بها. هاو المشكل كاينين رؤساء اللي يحكموا هادو ما محد يقول له تحط يحطها خواف باش ما يديروا له والو. وكي جاو ناس ونعرفوهم مليح وما داروا والو
وقالوا نحطوه ما حطوش. لهذا انا نتمنى ان شاء الله باش مش غير دوك تبقى جهات، تبقى البور ويبقى البلديه وتبقى لا كاين عندنا لي زونتربرونور، كاين عندنا اللي عندهم المال، وكاين اللي عندهم وزناوات، مش كاينش حجر السود، كاين عمر بن عمر هذا كان يمد بن عمرو في طرابلس تسكينه. واظن الرئيس والشرطه الزيتك قال له يجي ولد الزيتك لعنده. رحنا بصح مازال ما كان والو. لا انا هضر معاه قال لي قول له يجي، المهم الزيتك. حجر السود قالوا لك ارواح نستناو. خلاص معليش. هذا يعني هادو بصح لازم الناس رحنا له محجر. راه يعطيوها 300 مليون صوت. تدير 300 مليون حق ما نخلصوا زوج جوار ومن بعد نزيدوا. هذا المشكل ما نطلقوش. صح. هذا هو الانسان بشويه يحترم، لكن ما كي نقول سلطات الولائيه ولا مش المشكل او نعاون. لازم الفريق يكون عنده كي قال 15 مليار تكفيني، تكون 15 مليار وتكون على الاقل 5 مليار محطوطين على الكوتي. الصراحه تاعك، ولكن نحلوا لك دابا خلاف، باسكو كيما قال سعيد الدور تاعك دور كبير اللي في با تنسى اللي راك ممثل نتاع 200,000 هابيتون وصحاح، ورانا كل دارير توا. بقات برك هاد لي بروبوزيسيون ولي كونستا والفيسي والدين هادو كل ملفات معروفين، ولكن نهضروا عليهم في المناسبات هكذا عشوائيا. لي زانترفونسيون كاينين، سي زعير انترفينو وجاب نتيجه، جماعه بالك ما نعرفوهمش انترفينو وجابوا نتيجه، ولكن الملفات يقعدوا ما كاين حتى ملف. ولهذا انا الاقتراح تاعي بسيط سهل. الرئيس محتاج ناريوباج، واش يمنعوا يستدعي ان جروب نتاع دي تكنيسيان دي سبيسياليست في لا كونطابيليتي عندنا في شتى الميادين، وكل جروب نديروا له اتولي يتكفل بملف حتى يجيب لنا خطه عمل تولي هي الساسيردوس. عندنا الباتريمون تاع الكلوب لازم نتهلاو فيه، عندنا لا فورماسيون، الناس هاي وصلت راهم يديروا في لي زيكول بارتو قاعدين ينتشوا في لي كلوب في لي كريدي من لافاف من لا، حنا ما نتشنا والو. عندنا اللي يخدموا في الولايه، اللي يخدموا في البلديه، اللي يستفادوا من البلديه ويروحوا يمولوا لي كلوب نتاع البلدان تاعهم، باسكو خالقين في لازم يساهموا بلاتي احسن بنادم ملف. عندنا عده ملفات خلاف اللي نجموا نتحاوروا عليهم. عندنا لا فورماسيون، نجموا لوبوف ينجم يكون سونتر دو فورماسيون بمونتاج على الانتيريور مع الولايه مع لا ميري مع لي زونتربريز، مونتاج رابيد. هذه كل ملفات تقدر تدرس دون دي زاتولي وتتكون خطه عمل للرئيس. هذه هي المساهمه اللي نجموا نمدوا له. ومن بعد الناس كل تعاون في التطبيق نتاع القرارات هذو. كان نقعدوا شاك فوا قالوا مشكل لهنا ومشكل النار اللي عبالين شعلت منا لي سيبورتير يلاحظوا على الريزولتا ايميديات، سي توما سي نورمال يلاحظوا على الريزولتا. تضرحنا بزاف صافي 30 سنه وحنا نكردوا نوصلوا للعين وما نشربوش كيما. ركزوا على هذه النقطه تري تري زامبورطون، ماناش بعاد، لازم نوصلوا للعين ونشربوا، ما نروحوش بعيد. درك كاين لي بارتو لي بروبليم دون تو لي كلوب، كاين هادو، كاين لي ليتيج هادو، ما كاش كل ما عندوش ليدات. لو بلو غران كلوب اكتويلمون في الجيري لامسيه ليز ما عندهم ديدات، راح نديروها درك حنا سي لوردر دي جور دوجوردي. خليوها كيما قال لك مسيو دينا، تندارين كوميسيون يديليغي سارتان دو سي بوفوار الرئيس، يحط دي جون سون عندنا لي كومبيتونس الله يبارك، يديسكوتيو دوسي بدوسي. وما ننساوش في لو طون ماسكي هذا جماعه، وعام جاي نتلاقاو سي كوا لو بروجي دو لا جي اس ام اس ابري او طلعنا نقعدوا اماتور اون فا كريي سوسيتي كوميرسيال. واش نديرو؟ نبقاو نتخبطوا؟ لا هضروا درك من درك نحط ان كوميسيون تخدم جوست بور لو دوفونير دو كلوب. راهي نتحطوا في نفس المشكل. قداو حنا في لاماتور درك لعبوا في لا ليغ بروفيسيونال 2 قداها رانا سي لا دانيير اني جو بونس. كيفاه ابري وكيفاه؟ Il y a beaucoup de points d'interrogation, il y a beaucoup de pourquoi expliquer.
نتحطوا من درك نخدموا يا جماعه كي قلنا نتضامنوا سي بيان دو بارلي وناكلوا ونقعدوا مع بعضنا وي ونسلموا على بعض ننساو صح الخلافات هاي ننساو هاي كلمه تاع رجال درك ننساو صح ماش نبوثوا من بعض ومن بعد كل واحد يدير يحكم الطريق نقعدوا هك والزمان والتاريخ يشهد علينا نتعاونوا صح نطلعوها تطلع السنه ومن بعد il faut discuter le projet. Il faut عندنا une plateforme وهدرتها ديجا هدرتها كاينه لازم نديروا ان بروجي يا جماعه il faut qu'on parte d'un projet ما نستناوش كل عام حنا البلديه كاينه une plateforme et son attaque بريزونت فريمون هنا مسيو الكحل كاينه هنا بزاف اطارات على بالهم واش تخدم لا بلاتفورم دير في لا جي اس ام اس وهدرتها مرارا وتكرارا من درك كاينه ناس تولى تخدم لاكسيسيون من حط الرايس اون ايكيب كابابل دو ترافايي لو بروجي دو لا جي اس ام اس دو لاني بروشين تفضل عام دير لاسومبلي ومن بعد رانا اماتور نديرو الشركه من درك يبانوا لي زاكسيونير من درك يبينوا رواحهم والسلام عليكم ورحمه الله يقبلوا بالفريق يربح ويخسر. On a besoin de nos supporters pour supporter l'équipe. Donc surtout la phase هذه retour, c'est très difficile. On a une équipe. أنا بولي فوا نهضرها ونعاودها وماش ندير حتى نوار ولا الواحد. عندنا فريق في المستوى وقادر يصعد. بس يكون تدخل أمور خلاف ويعودوا اللاعبين ما همش مرتاحين وخايفين أنا نضر الأمور تتغير. ستاف تكنيك اعطيهم ثقه خاطر ما كاش فريق اللي يدير المباراه اللي يدير شامبيون ما يخسرش. حنا نشوفوا الريال البارسا كلشي خاسروا دون لي مومون هادو وين ليكيب ا بيجوا دو سي سيبورتير ماش كي تكون نربحوا ونديروا كذا. اخويا شفتهم في الحراج والله ماينه بارك الله فيك والله اكثر من تاع القبه. بنقولها لك انا شفتهم في الحراج. هذا ما كان جيست حنا جينا سابيل بور لي سيبورتير ان شاء الله يتلموا ورا الفريق وهذا ما كان. Pour te montrer qu'il y a des gens qui sont avec toi. C'est le sentiment. C'est pas dans un premier temps. Si le club, le club, je ne pense pas qu'un ancien président, je pense que c'est dans ce cadre-là, c'est les anciens présidents qui étaient invités à ce dîner. C'est pas pour donner de l'argent ou de la haja ou raconter de la théorie, on va faire ceci, on va faire cela. Il y a quelque chose belli نعطيوك le sentiment بلي ما راكش وحدك et que les gens qui aiment vraiment le club كي تحتاجهم ils font déjà la promesse que ne serait-ce que d'un support psychologique. هكا قال كي تحتاجنا رانا هنايا et en première ligne. Président et pour avoir un résultat cette année. Maintenant, ce qui concerne le port, moi, maintenant je suis retraité, voilà qu'il y a des traditions. Pour le club, la GSMS, les dépenses de la GSMS, on les budgétise. C'est-à-dire c'est un budget depuis plusieurs années maintenant et ça continue. Inch'Allah, il y a encore un effort supplémentaire pour qu'il y ait une contribution appréciable de la part du port. C'est sûr, celui qui m'a remplacé, il a déjà fait un effort, il va augmenter au titre des exercices.